Oh, we don't need. Free vanilla. Wow. All right. Tastes pretty sweet. Yeah. ازيكم عاملين ايه؟ لو اول مره تشوفوا القناه، انا مصريه متجوزه امريكي، عشان كده القناه اسمها مصريه وامريكي. تمام. فيديو النهارده هيكون بسيط جدا. احنا رحنا المول وكده، فانا صورت لكم بعض المقتطفات في المول، واحنا كمان بنلعب وكده، فقلت اشارك معاكم، يعني تحسوا ان انتوا كده كانكم خرجتوا معانا وانتوا قاعدين في البيت. احنا كده داخلين المول، للاسف ما صورتلكمش المول من بره. هو اصلا المكان اللي احنا داخلين فيه اكتر من مدخل، ده بقى مكان يعني كبير قوي، واخد جزء كبير من المول، اسمه ميسيس، اللي هنا في امريكا هيكونوا عارفينه كده. بدأوا حاجات الكريسماس، يعني بدأوا يعني يحطوا الحاجات بتاع الكريسماس وكده. فبقى هنتمشى، بقى همشيكم كده في معانا شوية. ففي كل حاجة، حرفيا كل حاجة محتاجها البيت هتلاقوها، حاجات للمطبخ، حاجات، كل حاجة موجودة هناك في المكان ده. فهو يعتبر كأنه يعني مول جوه المول نفسه، يعني في كل حاجة. وفي نفس الوقت في كمان جزء كده بيكون كليرنس، يعني بيكون هو ليه اسم معين، بيكون دور كده او جزء في الدور، مش عارفة الدور الاول ولا التاني، بيكون في حاجات بقى اللي هي حاجات يعني مش رخيصة، بس حاجات عليها يعني تخفيضات وكده والكلام ده. اللي هو الجزء ده بيكون حاجات عليها تخفيضات قوي وكده، بس مش مناسب لكل الناس. بس الجودة بتاعته في الجزء اللي هو عليه تخفيضات ده بصراحة مش بتعجبني قوي، يعني بحس ان هي حاجات مش عارفة، مش قد كده، وفي نفس الوقت مش مناسبة كمان قوي للحجاب. يعني مفيش مثلا حاجة مناسبة للحجاب، انا ما بلاقيش اي خالص قطع مناسبة للحجاب، بلاقيها بحسها كده قطع يعني صعب قوي ان انتوا تنقوا منها حاجة، قطع غريبة ملهاش معنى، مش بفهمها. احنا لسه ده كله في المكان اللي هو بقول لكم عليه، اللي هو ميسيس ده. بصوا مثلا دي اللي هي بقى شنط، اللي قدامكم دي شنط بقى اللي هو عادية، يعني مش براندات معينة تقريبا، مش براندات تقريبا. وفي نفس الوقت بصراحة جودتها مش بتعجبني، يعني بتبقى مثلا اسعارها بتتراوح في $30، $40، $50 الكلام ده كده، ممكن اكتر، ممكن 70، ممكن، المهم يعني بشكل عام مش بتعجبني هنا. في بقى شنط في مكان تاني تحت في الدور اللي هو التاني، مش عارفة تحت ولا فوق، عشان مش عارفة والله نسيت احنا كنا تحت ولا فوق. المهم يعني في اللي هو اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللي هو بقى البراندات اللي احنا عارفينها، اللي هي البراندات هنا بقى ده الجزء الخاص بالرجال. احنا لسه برضو ده كله في ميسيس. ده بقى الجزء اللي هو الخاص بالرجال، فيه كل البراندات، يعني كل البراندات العالمية بقى المشهورة والكلام ده موجودة في الجزء ده. بعد كده احنا هنطلع بقى ونروح بقى ايه، نخرج برا ميسيس. ده مكان بقى اللي مضوفر والكلام ده وكده، والاكل بقى. هو الاكل بقى ما اقولكمش، ريحة الاكل كانت رهيبة، واحنا للاسف كيتو فما كناش ينفع ناكل، كانت حاجة صعبة قوي. هنا هندخل بقى محل اسمه اولد نيفي. ده مكان يعني بصوا مشهور هنا قوي برضو، ليه بقى فروع في اماكن كتير قوي. هو تقريبا بس براند امريكي، يعني تقريبا ملوش فروع بره، يعني امريكا والكلام ده. في تخفيضات بقى اليومين دول وكده، بس تقريبا ده بعد التخفيض هوريكم سعره، تقريبا هوريكم الاسعار. في حاجات في بعض القطع هوريكم فيها الاسعار، تقريبا كان $90 حاجة زي كده بعد التخفيض، او مش عارفة بقى ده قبل التخفيض ولا بعد. هو تقريبا التخفيض ان انتوا تاخدوا، حتى كنت لسه هنا بسأل كارل، ان انتوا بعد ما تاخدوا قطعة، القطعة التانية بقى ما تيجوا تاخدوا قطعة تانية يدوكم عليها تخفيض، اللي هو رقم المكتوب ده 30% او 50% كده يعني. هو كنت بوريكم السعر هنا، بس مش عارفة ليه الكاميرا ما ظهرتوش، مش عارفة كان بايه، كان $60، $70 حاجة زي كده تقريبا. $70 يعني حوالي $100. كنت بحاول اوريكم الاسعار، بس مش عارفة ليه يعني الكاميرا مش مبينة الاسعار وكده، الشاشة ما جابتش السعر. فبشكل عام بصراحة ما لقيتش حاجة مميزة، ممل قوي الحاجات اللي فيه، ما فيش مثلا ستايلات كده عارفين حلوة، ما لقيتش بشكل عام ستايلات حلوة قوي خالص في المكان ده.
وهنروح بعد كده بعد شوية H&M. برضو ما حسيتش حاجة، يعني ما حسيتش حاجة مميزة. الكريسماس بس حاجات الكريسماس نزلت. كيوت. هنا بقى ده لو لمحتوا المحل ده اللي على الجنب بيبيع فساتين سهرة وكده. بعد كده بقى هنروح H&M و يعني كان في حاجة هنا الهالوين مش عارفة ايه. مش عارفة الفيديو ده هينزل امتى، بس احنا كنت مصوراه في شهر 10، يعني اخر شهر 10 تمام. 21/10 حاجة زي كده. المهم يعني فبصوا تقريبا اللي اعرفه ان H&M بيكون كل حاجة في نفس، يعني اللي موجودة في امريكا هي اللي موجودة في مصر، هي اللي موجودة في كل يعني الدول تقريبا. يعني انتوا برضو قولولي في الكومنتات هل الحاجات اللي انتوا هتشوفوها دي موجودة في بلدكم ولا لا، لو انتوا زرتوه قريب. حاولت على قد ما اقدر ابين الحاجات، بس ما كنتش اعرف ان الكاميرا مش موضحة الحاجة كاملة، يعني بسبب بس ان انا كنت ماسكة الكاميرا تحت شوية، ما كنتش مبينة بصراحة ان انا بصور، يعني لان تقريبا مش عارفة التصوير مسموح او لا بصراحة. بالنسبة للاسعار ما وريتكمش الاسعار قوي في الفيديو ده في هنا، بس ممكن لو انتوا حابين ابقى اعمل لكم جولة بقى مخصصة ل H&M بس يعني بالاسعار وكده. الجزء ده كده باحس ان هو تقريبا بيبقى اسعاره اقل شوية من الجزء اللي برا، يعني ده احيانا بلاحظ مش كل الحاجات، بس بحس الجودة ما بتعجبنيش، مش عارفة بستغرب الحاجات يعني هناك مش بفهمها قوي بالنسبة للجودة، بحس ان مش بتعجبني يعني. يعني هتلاحظوا الحاجات بقى اللي هي القصيرة الصغيرة دي اللي هما الأجانب بس اللي بيلبسوها مثلا بتنسيقات معينة بتبقى شكلها حلو قوي. شايفين ده مش عارفة ب$16 حاجة كده، اللي هو بيبقى قصير قوي، بيبقى تحت اللبس او كده، فهو يعني الفكرة محتاجة تنسيقات معينة يعني برضه عشان تظهر يعني شكلها الحلو كده والستايل بتاعها. احنا روحنا بقى ستاربكس عشان نجيب يعني حاجة نشربها وكده، احنا كيتو فللأسف لازم نكون حذرين جدا، ويعني مش اي حاجة نقدر نشربها وكده. We don't need. We already did. Sugar free, right? Yeah, sugar-free vanilla. Wow. Tastes pretty sweet. Yeah. هنروح لمكان دلوقتي تاني اسمه تارجت، برضو ده مشهور جدا هنا في امريكا، بقى بيبيع كل حاجة برضو، ميك اب وحاجات بيت ولبس وكل حاجة محتاجينها للبيت يعني، بس مش بكبر اللي هو الاولاني يعني. هتلاحظوا ان المكان كله فيه اللون الغالب هو الاحمر يعني. معلش بس اشلي كارل في الخلفية بيقرأ لها قصة عشان اعرف اعمل لكم مونتاج للفيديو ده. نزلوا بقى ديكورات كتير عشان الكريسماس وكده، وبرضو لسه بتاع يعني للخريف والكلام ده حاجات بسيطة بس. الفيديو ده بيتصور يوم 31/10 والهالوين يوم 31، قصدي بيتصور 21/10 والهالوين يوم 31/10. فهما بقى اصلا بيبدأوا خلاص يحطوا بقى الديكورات بتاع الشتاء والكريسماس والحاجات ده وكده. ليكم بقى ستايلات اللبس اللي موجودة وكده. بصوا هي حاجات مش واو بصراحة، مش حاجات مميزة يعني. هو الأماكن اللي زي دي عامة بشكل عام
بيكون فيها اللبس مش مميز قوي، ما فيهوش حاجه مميزه زي البراندات مثلا تصميمات معينه او كده او الكلام ده، اللي هو عارفين اللبس العادي يعني. لاحظوا بقى لبس كتير قوي علشان الكريسماس وكده بقى، اللي هو لبس البيت والاغطيه بتاع اللي هو بقى اللي هي بنستخدمها في البيت والكلام ده وكده، حاجات كتير يعني للكريسماس. على فكرة المكان ده من اكتر الاماكن اللي الناس بتعمل فيها تسوق، يعني اللي هو تارجت ده من اكتر فعلا الاماكن اللي الناس بتشتري منها حاجات كتير قوي، سواء للديكور سواء لللبس، اللبس عامة او اي حاجة للبيت الكلام ده. يعني ناس كتير لو متابعين ناس من امريكا اكيد لازم هيكونوا ذكروا المكان ده بشكل عام او راحوه او كده يعني. بعد كده بقى رحنا الجزء الخاص بالالعاب وكده، هنلعب شويه. بصراحه انا اول مره اروحه، مش اول مره اروحه بس اول مره العب، يعني قبل الكورونا روحته وكنا المفروض هنلعب، مش عارفه ايه اللي حصل. المهم يعني اول مره العب في المكان ده وكده يعني. حصل بقى معانا موقف مش مرعب بس يخوف شويه. المفروض ان المكان ده بيقفل الساعة، المول نفسه بيقفل الساعة 9 يوم الجمعة ويوم السبت، بس احنا كنا يوم الجمعة يعني، لكن هو في الغالب بيقفل الساعة 7. تمام. بس المكان بتاع الالعاب ده بيقفل الساعه 2، فاحنا للاسف كنا راكنين عند المول من قدام المكان اللي احنا دخلنا منه، ومنطقه الالعاب في الاخر خالص. فللاسف المهم بقى مشينا كده ماشيه في طريق ضلمه شويه علشان نقدر نوصل العربيه، فكنا يعني خايفين شويه يعني، لان برضو الدنيا امان كل حاجه، بس برضو بالليل مش يستحب ان انتوا يعني في اي دوله يعني ان انتوا كده تبقوا ماشيين في مكان ضلمه او كده. الجزء بقى الجاي مش هعمل فيه تعليق صوتي علشان تشوفونا واحنا بنلعب، هتشوفوا بقى بنفسكم انا ازاي فاشله في اللعب. Missed. That's it? What? I lost? Really? انا بقى اللي بلعب هنا بس مش واضحه. وبلعب هنا برضو، هي زي سله يعني. هتلاحظوا كارل شاطر في الالعاب دي وكده، فبيلعب سريع، هو حتى من غير التسريع بيلعب سريع وكده. اللعبه مش فيها مكسب وخساره، بس هو بيلعب كويس عشان متعود بيروح من هو صغير يعني المكان ده. انا برضو لعبت كويس بس ما كنتش شاطره زي بصراحه، لان مش متعوده على الالعاب دي. احنا لعبنا العاب كتير وكده بس مش هحط لكم كله بحيث الفيديو عشان حاسه ان هو يبقى طويل اطول من كل مره، فهحاول اقصره على قد ما اقدر. في اللعبه دي اصاب يعني معظم الاهداف ما شاء الله، بس انا بقى كنت سيئة جدا. ده خلاص بقى واحنا مروحين وكده، للأسف المفروض ان احنا مكناش نركن في المكان ده، بس نصيب يعني المفروض كنا نركن في مكان تاني. هتلاحظوا بجري وكده علشان بس ان احنا نمشي يعني بسرعة من المكان ده وكده، مش مستحب ان احنا نكون في يعني ايه راكنين بعيد بشكل عام.